اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا أتعلم أنه ليس بني إلا ما كتبت على أرضا بما كتبته لي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعطنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجنا من قتلنا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيد الدنيا والآخرة وعلى آله وصحبه وزد بخدمة خديمه في الحال وفي المال وسعاداته ومفاخره. وارزقنا الدنيا وزينا فيها وأورنا في الأذى والبصر الوافرة يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وابن شيخنا أحمد بن محمد حبيب الله ما نواه لنفسه وأمة رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك ما نواه شيخنا أحمد بن مولى آمين يا رب العالمين. إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barke Borom Touba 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 ridan wa rahmatan wa barakatan